Alors, d'abord نشوفوا deuxième principe اللي هو les permutations. Les permutations غادي نشوفوا فيها أول حاجة واحد la notion اللي هي la notion factorielle. D'accord? La notion factorielle. هاد la notion factorielle شنو كتقول لنا؟ On appelle n éléments factoriels notés يعني يكتب على هذا الشكل هذا n factoriel. متفقين؟ Les produits des nombres entiers. Les produits des nombres entiers هما n هما المجموعة n يعني من واحد حتى ل n أو لا بلوتو n نجمع من واحد حتى ل n. يعني شنو؟ باغ اكزومبل قلنا لكم 5 فاكتوريال. باغ اكزومبل بغينا نحسبو 5 فاكتوريال شنو غادي تساوي لينا؟ هي 5 في 4 في 3 في 2 في 1. شنو قلنا قبيله؟ قلنا لي برودوي دي نومبر اونتي دو 1 ا n يعني الا جينا وقلنا 0 فاكتوريال شنو غادي تساوي لنا ديريكتومون راها واحد. علاش؟ حيت قلنا دي نومبر اونتي دو 1 ا n يعني 0 ما كاينش. واش على قلنا 0 فاكتوريال غادي تعطينا هي واحد. داكوغ هذا سي ان برينسيپ مزيان. الوغ في لي بيرميتاسيون اون نوت لي بيرميتاسيون اللي هما p de n تساوي n فاكتوريال. D'accord. Si on classe n, si on classe dans un ordre particulier n éléments distincts, on forme une permutation simple de ces éléments n. مثلا نبسطوها عطاونا واحد لي لتر ياك داخلين في واحد المجموعة n. عطاونا واحد لي لتر a b c d e e f g. D'accord. وقال لي هاد لي نومبر هادو ou bien combien de mots différents peut-on placer بهاد لي 7 lettres. شحال من اسم بيان شحال من مو يمكن لك تعطيه ليا بهاد 7 ديال لي لتر ولكن يكونوا دين مانيير ديفيرون. مره نسبق هذا مره نسبق هذا مره نسبق هذا ماشي ضروري نديرهم ما يمكنش لوردر سي ني با امبورطون في لا بيرميتاسيون. شنو غادي ندير؟ توجور سهله غنجي غندير 7 فاكتوريال 7 فاكتوريال هذا تساوي ليا هي 7 في 6 في 5 في 4 في 3 في 2 في 1. داكوغ متفقين ياك؟ مازال ما دويناش على هادي. الوغ ناخدو واحد ليكزامبل. شنو قال لنا؟ ايماجينو كو فابيان. المهم بوغ هاد لي زيكزامبل اللي تنديرو راه غتلقاوهم غنخليهم ليكم في ورقه غتلقاو في بروميير كومونتير بور شاك بارتي راه غتلقاو مع ليكزامبل ديالها مكتوب في ورقه في بروميير كومونتير. داكوغ الوغ اون كونتينيو. قلنا في هاد ليكزامبل ايماجينو كو فابيان ديسبوز دون كوليكسيون دو 8 تاس. عندنا واحد لو غارسون كي سابيل فابيان عنده واحد لا كوليكسيون ديال 8 ديال لي طاس ديال الكافي 8 طاس دو كافي. داكوغ ديفيرون et qu'elle expose sur une étagère comportant 8 places. وبغى يستشفهم في واحد ليطاجير اللي فيه 8 ديال البلايص 8 ديال لي زيتاجير. داكوغ وقال لنا دو كومبيان دو مانيير فابيان peut-il ranger ces 8 طاس. هانتوما باش نوضحوا الامور عندنا 8 ديال لي زيتاجير كل ايطاجير خاص يكون فيه واحد لو طاس كافي. متفقين؟ يكون عندنا 8 كل واحد خصنا نستشفو معاه دين مانيير مالها ديفيرون يعني نقدر نحط هذا مره نحطو هنا مره نحطو هنا مره نحطو هنا مره نحطو هنا. داكوغ باش نعرفوا بلي راه نيت حنا غنستعملوا هاد لا نوسيون فاكتوريال توجور كتكون عندنا واحد البرانسيپ اللي هو n supérieur ou égal à p. n supérieur ou égal à p يعني تقدر تكون تساوي p. بحال هاد ليكزامبل هذا عندها 8 ديال لي طاس 8 ديال لي طاس كافي ياك. هنا عندنا 8 ديال لي بلاص. متفقين؟
الوغ هنا ان تتساوي بي، ما عندناش مشكل واخا شكون كتساويها. داكوغ حنا نعرفوا علاش واخا ما عندناش مشكل. وفي لا بيرميتاسيون لوردر ني با امبورطون، ماشي مشكل نجيب الطاس الثامن نحتسب هو الاول ونخلي الاول هو الاخر، داكشي ما عندناش فيه مشكل في هذا لو برينسيپ هذا. الوغ استفناهم كاملين. الوغ الاول داز هنايا، نمشيو غير مع الاول. حطينا الاول هنايا، شحال بقات عنده من بلاصه ما كعمرهاش؟ او 7. يعني في الاول شحال كانت بي دو ان اللي هي 8 على بويسونس 8. متفقين؟ الوغ شنو غتساوي لنا؟ هي 8 فاكتوريال، هي 8. شحال بقى عندي من بلاصه؟ 7. استفناه هنا شحال بقات؟ 6. استفناه شحال بقات؟ 5. داكشي باش عندنا لا نونسيون فاكتوريال. نتمنى تكونوا فهمتوا بهاد الطريقه سهله وبسيطه. داكوغ. الوغ دابا غندوزو troisième برينسيپ اللي هو l'arrangement. les arrangements شنو غنشوفو دابا؟ les arrangements. هاد لي زارونجمون هادو هما بحالهم بحال لي بيرميتاسيون، ولكن هنا كنخدمو افيك ان اوردر. كيتزاد علينا هنا واحد الحاجه اللي هي لوردر. داكوغ. يعني شنو؟ مثلا ناخدو واحد ليكزامبل واخا باش نفهمو فيه مزيان. قلنا ايماجينون كو فابيان ou bien un personne quelconque dispose عنده 10 ديال لي كاز، 10 دي كاز عنده دي كاز فيد، عنده 10 ديال لي كاز فيد. متفقين؟ pour ranger 4 types de marchandises، pour باش يستفيهم 4 ديال لي مارشانديز. شنو هما هاد لي مارشانديز؟ عطانا بروميير اللي هو كايي، داكوغ. عطانا لو دوزيام crayon gris، crayon gris. عطانا لا troisième casquette ou bien cassette، عطانا كاسيت. عاداش عطانا كاسكيت، داكوغ. من بعد عطانا كاسكيت، عطانا 4 ديال لي مارشانديز افيك لوردر. يعني نحط الكاي هو الاول مع من وراه كرايون غري، من وراها كاسيت، من وراها كاسكيت. متفقين ياك؟ الوغ قال لي de combien de manières Fabienne pourrait-il faire son arrangement، c'est-à-dire شحال من possibilité عندي باش نرتب هاد الاربعه ديال لي مارشانديز في هاد 10 ديال لي كاز فيد. داكوغ. ونحترم لوغدر، سيتادير هذا هو الاول، هذا هو الثاني، هذا الثالث، هذا الرابع، ما نسبقش هذا على هذا ولا شي حاجه بحال هكا. متفقين؟ هذا هو البرينسيپ تاع لارونجمون. كيكون عندي فيه لوغدر و توجور كتكون فيه ان supérieur à P، n supérieur strictement à P. كيكون عندي فيه لوغدر مهم، لوغدر très important. داكوغ. كنخدمو بواحد لو برينسيپ اللي هو ا ان بي من ان. ا بي من ان راه عندنا في لا كالكول، في الكالكولاتريس ديالنا شنو تتساوي لينا هنايا؟ كتساوي لينا هي ان فاكتوريال على ان موان بي فاكتوريال. داكوغ. الوغ حنا شحال عندنا هنايا؟ ان فاكتوريال هي 10. حيت لو نومبر شحال عندي توتال ديال لي كاز اللي هما 10. داكوغ. على ان موان بي، هي ان موان بي اللي هي 4، يعني 10 ناقص 4 فاكتوريال. متفقين؟ نتمنى يكون واضح بالنسبه لارونجمون.